لا خلص. مركز اكثر من 200 ما بياخذ. هو فوق 200. تمام، ايش الحال؟ على الاستلام بس خلاص. يلا شطب تفضل. يا عماد. تمام، شطبه هلا من عبد. اي ساعة مبلغ هنا؟ يلا. وين الشيخ؟ منيح منيح، اخلص منه. قديش هلا لنا 9 كان موجود. هذه نفسك.